अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, मिल के सबक पढ़िए। يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. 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 فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ذالک سے پڑھیے. يا أيها الذين ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف लिलवालिदैनी नून के नीचे ज़ेर पढ़िए दोबारा पढ़ें आपके पास खैरन और अलवसिया के दरमियान एक नून लिखा है ये कब पढ़ते हैं वसल के वक्त पढ़ते हैं जब मिला के पढ़ेंगे तो फिर वो नून पढ़ेंगे मिला के कैसे पढ़ेंगे उसमें फिर अलिफ ने खैरा नहीं पढ़ेंगे ठीक है खैरनिल वसीयत चलें एक दफ़ा मिला के भी पढ़ लें इसको पढ़िए कुतिबा से حقا على المتقين حقا على المتقين حقا على المتقين ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه فمن بدله
कैसे करेंगे? सब पढ़ें। فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فأصلح بينهم فلا إثم عليه
فأصلح بينهم فلا إثم عليه فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم فمن بدله يا أيها الذين آمنوا
बारकल्लाहु फ़ीकुम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।